الخير عليكم، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة Cuisine. اليوم راح نحضر لكم فرينة céréales، هاي ليك تاع céréales، jamais درتها، c'est la première fois. Céréales نديروها في، تحبوا في الروبو، تحبوا كيما باليد، انا حنديرها في الروبو. فيها هنا درت 500 غرام، رطل تاع فرينه céréales، ورايحه ندير، درت déjà نص مغرفه تاع القهوه، نص مغرفه تاع القهوه، نعاودها، تاع الملح، راني درتها déjà وخلطتها. Et après راكم تشوفوا ال céréales. Et après je mets un puits comme ça، ندير la levure، voilà la levure، هادية la levure boulangère، 10 غرام، 10 غرامات هاهما لداخل. Après نزيد 300 مليلتر تاع الماء tiède، ماء فاتر، هايك ماء فاتر. Voilà، ونخلط بمغرفه تاع الحطب، سمحوا لي. خلطت هذا مغرفه تاع الحطب. باش pour le باش تخمر، pour que ça repose، باش ت gonfler 30 minutes، 30 دقيقة. La pâte زعما تكون homogène، تكون رطبة، voilà تكون لازم رطبة، لازم تكون رطبة العجينة، لازم تكون رطبة. هكذا، وما نديرها في الروبوت دور. حنا واش نديرو، ما صبناش الفارينه الاخرى، ايبا جبنا هديه، on va essayer هديه. ما صبناش، ما جبتش الماركة اللي موافقة نجيبها، ما صبتهاش. Alors انا جبنا هديه، دوك نشوفو. هادي بغا يفتح حتى نديرها لداخل ال robot. Voilà، ونكمل معكم. هاوليك 300 مليلتر تاع الماء، 300 مليلتر تاع الماء. Voilà، نعاود لكم 500 غرام، 500 غرام farine céréales فرانسيس، 10 غرام تاع la levure boulangère، 300 مليلتر تاع الماء l'eau tiède، نص مغرفه تاع القهوة تاع الملح. هذا ما كان، ديروها في ال robot et après نولي معاكم. Voilà انا درتها في ال robot، voilà دور شوية. مع الكورونا يا بنتي ما رانا نخرجوا، ما صبنا والو والو، ما صبناه. يا كيفاش راكم، كيفاش راهم وليداتكم، كيفاش راكم قاعدين؟ والله العظيم راهي الدنيا الماء دايرة عليا. درت شربه تاع légumes parce que ما خرجناش، شربه تاع légumes بالعدس واللحم وكاع الخضر داخل. Voilà ما وريتها لكمش، mais راهي في الكوكوطه. وندير هذا، راني صايمه، ندير هاد الخبز، نسيي هاد، c'est la première fois نسيي هاد الفرينة تاع ال céréales كيفاش تجي. Voilà درتها numéro 1، دوك نزيد لها شوية نشوفها، وباش نخلوها تخمر ولا 30 minutes، 30 دقيقة. ديروها في بلاصة، ديروها une boule وتكون زعما تكون رطبه مليح bien، وفي بلاصة اللي يكون سخون. Et après ديروها dans un truc في داخل الكوشة، parce que ديري كيما تحبي، parce que هذيك céréales عندها واحد repos spécial programmé في الليل، ديري الماء كلش programmé، وهي طيبها لك في الليل، طيبها لك، ديري كلش، وهي هذا تجي شغل le pain de mie، l'appareil هذه اللي نقولها لك، بالروبه اللي نقولها لك. تاع هاد الفارينه هذيك، وانا حبيت نسيها في هذا ال robot. On va voir كيفاش، qu'est-ce que ça donne. ومن بعد راني نولي معاكم. راني وليت معاكم. شوفوا دوك la pâte كيفاش ولات، سنحيها قبل باش نوريكم. شوفوا دوك نوريكم la pâte كيفاش رجعت. On va essayer. نديرها داخل هذا باش شوفوا وتشوفوها céréales تاع الصح. شوف هاي لك voilà. شوفوها كيفاش ولات. دوك هاتيك نديرها هنايا، نشد يديا ندير معاكم. Jamais درت هاد الخبز céréales، mais on va essayer. الا ما نصيبو والو، لان حاجة ما نصيبوها. هنا ولا يا حبيباتي شوفوها، هاي ليك une boule. شوفوا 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 هنا. دوك هاتيك نحطها تخمر ونولي معاكم. Voilà راني وليت معاكم حبيباتي. شوفوا كيفاش تغونفلات. شوفوا شوفوا la خديجة تاعها كيفاش تغونفلات. شوفوا شوفوا كيفاش تغونفلات. دوك ندير لها شوية فرينه sur le plan de travail. انا جبت هاد la planche تاعي، planche boulangère كما يقولوا. Voilà هكذا نحيلها الخمور هادويا هكذا ونحبطها على الفرينة. هكذا بس ال céréales هادي هكذا ديري نبو. ما نعرف ولا نديرها كاع ولا parce que نديرها كاع هكذا une boule ولا نديرها طويلة ولا parce que j'ai pas ال moule تاعها. C'est la première fois, j'ai bien, c'est la première fois, j'ai pas le son moule. بغيت نديرها طويلة هكذايا، je sais pas parce que les céréales لازم يجوا طوال، les céréales يجوا طوال. هكذا راكم تشوفوا معايا هكذايا. Voilà هكذا يجوا les céréales، هكذا يتباعوا les céréales parce que فيها الشعير ولا القمح ولا je sais pas. Voilà فاصونيها هكذا. Voilà نحطها هكذا، ناخذ الفكرة تاع الكوشة كما قالوا ونشوف نجربها ونشوف. C'est la première avec la cuisson, c'est 35 minutes. Cuisson 35 minutes et environ. كي la croûte تاعها من فوقها bien dorée نحوها. Thermostat ديروها 200 210 210، لازم تكون bien سخونة، مليحة سخونة. Voilà ال four يكون bien chaud. Voilà voilà je crois que راكم فهمتوني. شوفوها كيفاش راهي، c'est un pain céréales. Voilà يا اخي مفهومه المقادير كاع قلتهم لكم. نديرها في التيرموستا كيما قلت لكم 210 210. Et après voilà باش ما يطلعليش هكذا. هذاك عندي parce que عندي ال four électrique، انا على بالك ديك الفراره هذيك تطلع هاد ال cuisson، papier cuisson. انا نسيي باش نديرلو هكا باش ما طلعوش هكذا، façonner هكذا باش ما طلعوش. Voilà، je crois que راكم فهمتو كلش. Voilà، هايليك هايليك، voilà هايليك pain céréales. نديرها في الكوشة ونولي معاكم. Voilà، voilà، انا درناها 210. ومن بعد يا حباباتي نولي معكم، نحل الحالة هذه ال plan de travail tout ومن بعد نولي معكم. Voilà يا حباباتي، كان راني وليت لكم. كان فطور تاع اليوم هذه la soupe aux légumes بالخضره، زروديه، بطاطا، جلبانه، لحم، فيها كلش، القرعة، كلش فيها الداخل. هذا الخبز céréales اللي درتو معاكم قبيلة، هذه الكوكا تاع المشروبات، وشلاضه كانت بالزيتون الخضر، الشلاضه الخضراء بالزيتون الخضر والزيتون الكحل، واش يقولوا له و les radis. دوك نقسم معاكم تشوفوا هذا الخبز هدايا تاع ال céréales، تشوفوا كيفاش يقرمش، كيفاش يدير القرمشه. بعد هذا الفطور هدايا ونتازي لكم هديه باش تشوفوا كيف تسمعوا له كيتقرمش. Voilà، نحط نحي l'assiette ندير لكم باش تشوفوا كيفاش يتقرمش. Voilà، هاك الخبز ال céréales اللي درتو اللي وريته لكم، هذا هو. ها الخبز اللي درتو قبيلة، تسمعوا القرمشه تاعو، شوفوا كيفاش جا لداخل. تشوفوا céréales، le pain céréales، la recette اللي عطيتها لكم exacte. Voilà، تشوفوا، voilà هذا خبز ال céréales اللي عطيته لكم. Voilà، شوفوا كيفاش جا متقوب، تشوفوا كيفاش متقوب، شوف le pain céréales. نقسم لكم morceau واحد اخر وسمعوا كيفاش يدير. Pourtant خرج من قبيلة، هذا وين قطعته. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 الخبز كيفاش جا. شوفوا هذا خبز céréales. Voilà، دوك واش نقول لكم، شايه طيبة، ونقول لكم ولا كنتو تبعوني يعطيكم الصحة، وربي ان شاء الله ينحي علينا الشدة هذه تاع الكورونا هذه يا خواتاتي ويا حباباتي. نقول لكم صحة فطوركم وصحة فطوري، وسلام سلام، بقاو على خير.